ويعظم الأثر في القلب أيها الإخوة إذا انضم إلى معرفة الله معرفة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومعرفة أحوالهم وما جرى عليهم مع من وافقهم ومع من خالفهم، وما هم عليه من الصفات العالية والأخلاق الكريمة. فإن القلب إذا علم هذا من كتاب الله أثمر ذلك في قلبه محبة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، واقتداء بأخلاقهم، وعملا بما هم عليه من الأعمال الصالحة، فتثمر معرفته لهم ولأحوالهم وأعمالهم حبا عظيما لهم في القلب، يثمر للقلب الاقتداء بهم، فيكون لقلب المحب لهم حظ من صلاح قلوب الأنبياء بمقدار حبه لهم وبمقدار اقتدائه بهم عليهم السلام. وخيرهم وأشرفهم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ومعرفة النبي صلى الله عليه وسلم ومعرفة أحواله ومعرفة أخلاقه تثمر في القلب صلاحا عظيما ومحبة كبرى له صلى الله عليه وسلم، واقتداء به واتباعا صادقا بالاهتداء بهديه صلى الله عليه وسلم.